السلام عليكم، كي راكم دايرين خاوتنا وحبابنا وجيراننا اللي راكم في الغربة واللي مش راكم في الغربة، صحة فطوركم وصحة سحوركم. بلا ما ننساو غادي نبريزونطو اختنا مونيدا اللي متخصصة في الاخبار الثقافة. بليغو واش راك لاباس؟ صحة فطورك، نسيت باش نقول لك صحة فطورك. السلام عليكم اعزائي المشاهدين، صحة فطوركم وصحة سحوركم، ونتمنى ان شاء الله بربي نكونوا نفرحوكم. معنا اليوم في الثقافة محمد كاساني وكبسولة الكسولة. تفضلي، مرحبا بكم. ça va لاباس الحمد لله. كي راك لاباس؟ Danser, on va danser, c'est la vie, la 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 la. Merci. علاش حسني خويا تبغي تلعب خالد؟ علاش؟ Parce que خالد الله غالب تمشيني في العروق، انا fan تاعي، انا نحس روحي king على بالك، نحس روحي star. راك عارف الله غالب خالد درنا. كبسولة راهي تعرف عليك شي صوالح، تقول لنا مين يلعب عبدو كيفاش يحس؟ Tu m'as compris. هذه باينة هذه. انا tu m'as compris على بالك، انا نلعبها parce que انا المخرج هو يبغيني في هذاك ال rôle على بالك. باينة. ماشي انايا، بس انا نجسد كاع الادوار، انا كاع الادوار نلعبهم، فاهمني ولا لا؟ نلعب انا نمثل كاع الجزائريين. خوه تاع على روحك. ما ادري نبغي هذا ولا لي عدو. هاي ما ادري ما ادري هاي ما ادري ما ادري ما ادري وما ادري لي نبغي ولا لي عدو. هاي ما ادري ما ادري ما ادري. اسمحي خسني، كاينه حاجة واحدة ما شفناهاش في اختنا اليوم، حاجة جديدة. سنانك اش عندهم؟ راهم كحلين. واش بيهم سناني؟ لا ربترتهم. يا وانا اللي يقول بلي سنانها ما نديك حالو، يا ولي ونشويك. يا ولي يكحل عليك السد ان شاء الله. هذا ال dentiste اللي رحت هي لا دوك نفهمكم، هي عرضني ديزاد قال لي غادي ندير لك les soins، رحت عندها على نيتي، دخلت ديك la salle d'attente ولقيت الناس كاع قاعدين، ريحت معاهم وترنكم انا من ريحت ولا هما كاع مجمعين. انا كي دخلت وقعدت وجات هذيك الطبيبة زعما اللي تخدم معاه ولا تجي ولا وينوضوا، ومن بعد كيعاودوا يقعدوا نقعدوا معاهم. هذا السنة باش نبريزونطوه. يا بابوش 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 صاحبي، هذا هو كيدير لي caméra cachée. يا بابوش معليش معليش خويا راهي تمشينا الماء malgré الماء راه مقطوع. مرحبا بك خويا. راهي باردي راهي ثاني بابوش انت صاحبي تاعي برك. واش بيك ثاني تضحك على سناني؟ راه يضحك لك على سنانك. حرمنا. هذا خونا راح مسكين بغاو يديروا له caméra cachée باش على جال سنانه قلعوهم له، داروهم له واقيلا داروهم لك بلاستيك ولا داروهم لك كبير. يا ودي بغا يديرهم لي، بغا يدير لي les soins. احسن راه كبير، احسن راه غير مازال ما بغاش يحبس. معليش المخرج خونا عبد القادر خرجوا علينا، خرجوا علينا، معنا ما نديروا به هذا، معنا ما نديروا به. على كل حال جنقل ونعود عن. كاساني خويا قالوا لك تسيبورتي رونالدو. انا من بكري سيبورتي رونالدو. راه يلعب مع خطافي دروك. وانا بروحي راني سيبورتي خطافي. ياك؟ والله انا هو ما يروح كريستيانو نروح. وما ترك بدا يتبعها قلب. هذيك هي. هذه حاجة مليحة، هذه ما على بالناش بها، هذه حاجة جديدة. وشفنا باللي في هذاك استوديو تكسار. السلام عليكم، السلام عليكم، ناس الحوش واش راكم؟ يا كبسولة اش راك ديري هنايا؟ راني حوست عليك في كل بلاصة ما لقيتكش. وهذا مين دخل هذا؟ ايا يا معليش عن ونعود. خونا كاساني، على بالك باللي احنا شفنا في ذاك استوديو تكسار، قلت باللي انا نعقل على روحي مولا 4 سنين هكذا. زاد عنده 4 سنين نحسب شوفه. لا انا مشيت عندي 4 سنين، انا mais كان عندي 4 سنين كنت في الطرطو، انا فاهم. كنت fort. تضحكش ما تضحكش. تما يعقل على روحه هو مولا 4 سنين كي كان يلعب. وانا عقل على روحي، انا كنت صغير، انا كنت قد نهاك مع الكفاء، كانوا يدوني انا الجمعيات وكاع، كنت نلعب، كنت نطير، انا كنت نطير، اش كنت نلعب أنا. نسيك حساني، نسيك حساني، نسيك نسيك. نسيك هاك، شو قال لك؟ ميرسي، بارك الله نسيك. فيك، ميرسي. كسوله، انا ما على بالناش وما قالناش. كبسولة. لا، ما تجبدليش la femme تاعي، الله يرحم بابك، راني نتكلم معاك انا. لا، كبسولة عزيزه عليا ونبغيها وما نبغي حتى واحد يهضر لي معاها. قلنا قعد قعد. وراه المخرج وراه. و déjà راني غادي نساعفها. بلاصتك. شوفوا خاوتي، والله العظيم ماذا بينا نتصلوا بالحصه الان وتشوف معنا كبسولة هذا ال problème اللي قال لنا عليه كاساني تاع مولا 4 سنين. انا ونعود. خاصني خويا، بغينا نسقسوك على استوديو تكسار، كيفاش سماوه استوديو تكسار؟ سماوه استديو تكسار هذاك انا parce que شوف، هما الاول كان مسميناه استديو النجوم، انا كي دخلت انا كسرت كلش، حاجة ما خليتهاش على بالك، سماوه استديو تكسار على خاطري انا، على بالك. لا بيها سمعنا هذيك. زيد نقول لك حاجه، قال لي انت يا راجل، قلت له لا، انا tu m'as compris، مالك ما تقوليش انت راجل، انا tu m'as compris، كاع يعرفوني بلي tu m'as compris. وانت يا كسوله، واش راكي تميزي في كاساني؟ زاد مولا 4 سنين، راجل ونص، ما بعد. قادر يروح كبسولة artiste. هذا هضره وما ادري ليه نبغي هاني. عدو. ما ادري ما ادري ما ادري ما ادري. ما كنيجهم انا. معليش معليش. انا مروان انا. كاساني. coupez coupez coupez، السلام عليكم. سلام. خيي، شكون خرب فيه خيي؟ عاودي كبسولة راه غير خطره على خطره طرطق قالها لي يا ولد عمي. Pistolet des pistolets. خرج نعيب. انا بلا بها، انا كم شي هذا انتم كاع ما تلعبوش. على بالنا. هذا اللي راه بيكم. بصح احنا ما كاينش اللي يهضر معاه. هذا اللي راه بينك. انا number تاعو. one، انا number one انا. خيي خيي، راك عند خوك. انا عندك. لعب كي تعرف خويا، تقلش. حنا نسينا باللي ماذا بينا ن présenter خونا المخرج، نسينا باللي المخرج عبد القادري يبغي كاساني بزاف. يعشق فيا ونعشق فيه. نديرو معاه. هذه أنا ما نديرو معاه كنتش سيلفي، روح نديرو كاع معاه سيلفي. سمحوا لي، ها. اي، ديرو سيلفي. اجي ندخل معاكم. خاص هذا خاصني جيت، هذا كاساني كاساني. هذاك كاساني. خالق يبان. طلع طلع طلع. بينه بينه، يبغيه غير هو. طلع طلع.